السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. وحشتوني كتير كتير كتير. عارفة ان انا غبت عنكم مدة كبيرة وبقالي كتير ما بصورش فيديوهات وفيها صوتي. بس انا حبيت اجيب لكم خروجة كده كانت لذيذة وخفيفة قوي. فانا علشان اعوض فترة غيابي عنكم، طبعا ده زي ما انتم شايفين ذرة شويناه كده في الارض. فانا حبيت اوريكم الجو. احنا طبعا كنا من العصر بالليل. دي منظر الولعة الجميل كده في الارض. تعالى اجيب لكم من بداية الفسحة لنهايتها. طبعا ده نبات الشطة. صورته لكم. ناس كتير ما بتبقاش عارفة الشجرة بتاعت الشطة الحمراء او الخضراء عامة بتبقى عاملة ازاي. فانا حبيت اجيب لكم شكلها في الارض عشان تكونوا عارفين مش مجرد حاجة بنشتريها من السوق وخلاص واحنا مش عارفين شكلها. فانا جبت لكم الشجرة نفسها عشان تكونوا عارفين، وبرضو يكون عندنا معلومات كده، مش مجرد خضروات بنشتريها من السوق وخلاص. شوفوا الشمس كانت طالعة جميلة ازاي. طبعا الفيديو ده متصور بقاله شوية فترة، يعني مش الايام دي طبعا، لان الفترة دي ما فيش دورة خلاص. بس لما يجي الدورة الجديد ان شاء الله هصوره لكم، لان انا بحب اصلا يعني خروجة الارض بصراحة، لان بعيد بقى عن المولات والمحلات والشوبينج اللي بنعمله. الخروجة في الحاجة الخضرة دي حاجة جميلة جدا ومتتفوتش صراحة. يعني مش هنروح حديقة مش هتبقى بنفس منظر الخضرة الطبيعي. هو تقريبا شجرة الفلفل زي شجرة الشطة، يعني محدش يعرف. انا عن نفسي معرفتش افرقهم. هو تقريبا نفس الشجرة عامة يعني، بس هي انت بتعرفيها وبتميزيها لان ده بيبقى فيها فلفل او دي فيها شطة. طبعا كان في خضروات كتير جنب بعضها، انا هجيبها لكم. ده منظر الشجر من فوق. هنتنقل على تاني نبات او تاني خضار. ده الفلفل. شوفوا انا قلت لكم اللي شجرتين زي بعض جدا، يركز معايا في الشجرة الاولى هيعرف ان هي نفس الشجرة. ده الفلفل برضو نفس الهيئة، اصلا ما تعرفيش تميزيها الا لو انت شفتي اصلا الشجرة دي مطلعة فلفل او مطلعة شطة عامة يعني. احب اقول لكم ان اليوم ده انا اتبسطت فيه كتير جدا، وكان يوم خفيف كده على القلب. وبصراحة يعني لو انا هروح حديقة او منتزه او اي مكان، انا افضل خروجة الارض الزراعية. بيبقى الهوا فيها نقي وكفاية صوت العصافير وخروجة كده حلوة قوي. بتخرجي بقى براحتك وبتبقي مستمتعة، وكفاية مناظر الحاجات الطبيعية دي احنا ما بنشوفهاش كتير. ف واحلى حاجة ان كانت شمس بقى. الشمس كانت جميلة جدا، و ونسمة الهواء اصلا في تحفة تحفة يعني. اكيد الناس اللي جنبيهم اراضي او بيطلعوا في ساحات الاراضي ده بيحسوا بمعنى الكلام ده. ده فلفل برضو. برضو ما بتختلفش الشجرة اللي هي بتطلع فلفل اخضر عن الاحمر كتير طبعا. بتبقى نفس الشجرة، بس هي بتبقى حسب اللون يعني. هنشوف بعد كده النبات التاني. شوفوا التصوير اصلا جايب القوس قزح كل الالوان، كان جميل جدا. انا من شدة الشمس كنت بصور بالعافية، يعني الشمس جميلة جدا. يعني كانت معاكسة في كاميرا الموبايل شوية، بس بصراحة انا كنت حابة الفكرة وقلت تستمتعوا معايا، لان نادرا قوي لو حد بيصور اماكن جميلة زي كده. الناس بتبقى ملتفتة ان هي تصور في مولات وحدائق والاماكن دي كلها حافظينها. انما الاماكن الطبيعية الجميلة دي نادرا قوي لو لقيت حد صورها. النبات اللي بعد كده البامية. البامية دي طبعا انا انصح اي حد عنده جيوب الانفية او عنده حساسية في عينه من الهب والحاجات الناعم ده.
بصراحة يبعد عنها خالص، لان بصراحة يعني انا ما عنديش حساسية، بس اتبهدلت قوي، لان في يعني حاجات ناعمة قوي كده على البامية نفسها، متعبة قوي، خصوصا لو انت في مكان اصلا بتاع الزرع بتاعه، فبيبقى الحاجات دي منتشرة قوي. آه، بس منظرها جميل سبحان الله. ده شكل البامية طبعا. جبته، ده طبعا ده منظر الشجر. المنطقة دي كلها مزروعة بامية، فما شاء الله سبحان الله. آه، سبحان الله، يعني كل حاجة وليها شكلها سبحان الله. طبعا دي البامية وصورتها لكم من على الشجرة نفسها. تمام. انا واخده لكم كل قطعه كده، جايبه لكم تفصيلها يعني. دي الباميه وكان جنبها الشطه وجبنا الفلفل. هجيب لكم طبعا، دي بتبقى زي ورده كده، هي في الاول بتطلع كده، وبعد كده بتبقى الباميه. هجيب لكم النبات اللي بعد كده، خليكم معايا. وبعد كده رحنا للذرة بقى. احنا اول حاجة رحنا على، بعد كده بقى رحنا على الذرة ده. جبنا بقى منه ذرة، وبعد كده شويناها واكلناها. هجيبها لكم بالتفصيل بعد كده، خليكم معايا. ده الذرة، ما كانش مزروع كتير، بس عرفنا نجيب منه كمية واكلناها وكانت الدنيا كويسة قوي يعني. انا بجيب لكم بقى منظر البامية وجنبها الشطة. هو الشطة والفلفل عامة زي بعض يعني. تمام. المنظر جميل جدا مهما وصفت لكم، يعني لازم تكونوا في المكان نفسه عشان تحسوا بالاحساس ده، خصوصا اللي ما راحش ارض زراعية قبل كده ممكن ما يقدرش يفهم كلامي. عامة انا بتكلم على ايه، كنت بحاول اظبط في الاضاءة لان الشمس تحفة بجد، بس مبهدلة التصوير معايا شوية. هتنقل بعد كده على ايه، احنا لسه كنا مصورين الكوسة لسه ما جاتش، وصورنا الخيار والقتة، و صورنا حاجات كتير هتيجي بالتفصيل بعد كده. النبات اللي معانا بعد كده ده البتنجان. البتنجان كده الورقة بتاعته كبيرة شوية، وجنبيه على طول القتة والخيار. برضو على فكرة القتة والخيار ما تعرفوش تفرقوهم قوي، لان هما شجرتين تقريبا زي بعض، اللي مش عارفهم قوي مش هيبقى فاهم الدنيا كويس. يعني ده القتة او اي كان الخيار، لازم تبقي شايفة الاول تحتها ايه عشان تفهمي الدنيا يعني. ده ده الخيار، ده طلع ده الخيار. وزيه برضو نفس النبات بيبقى زي القتة، بس سبحان الله في فروق بسيطة ما يفهمهاش اي حد او ما يعرفش يميزها اي حد. الفيديو البتنجان طلع معانا صغير قوي، لو لحقتوا تشوفوه كويس. هنروح بعد كده، احنا لسه كده ما جبناش تقريبا الكوسة. هنشوف بعد كده النبات ايه اللي معانا، لان انا بقيت اصور كل نبات لوحده علشان تبقى الدنيا واضحة والرؤية واضحة. ده تقريبا بقى القتة. هي القتة تقريبا بتبقى الورق بتاعها خفيف شوية عن الخيار، بيبقى الورق بتاعها كتير قوي، بس هي نفس نفس الهيئة يعني، ونفس الشكل قوي يعني. سبحان الله، يعني المنظر حاجة جميلة جدا يعني. سبحان الله. هسيبكم تستمتعوا بالمناظر شوية، ولو في نبات ظهر معانا خضار تاني هشرح لكم بالتفصيل ان شاء الله على قد ما اقدر ايه هو النبات. بس احنا دلوقتي في الخيار والقتة، هم اصلا زي بعض، فاسيبكم تستمتعوا بمنظر الاراضي الزراعية.
هندخل بعد كده على النبات الجديد وهو الكوسة. ده شكل شجرة الكوسة. عايزة اقول لكم ان الشجرة ده بتشوك بطريقة بشعة اصلا، يعني شايفين، لو انتوا شايفين الافرع الخضرة دي فيها شوك زي ما انتوا شايفين زي الصبار كده، بس بتبقى بتشوك جدا وبتدخل حاجات كده في الجلد، يعني لازم تاخدوا حذركم قوي. انتوا زي ما انتوا شايفين الكوسة بتبقى طالعة ازاي في الشجرة، عامة بتبقى زي نبات هو مش مرتفع قوي عن الارض، بس هو بيبقى خشن عشان يحمي نفسه. ما حبيتش اطول عليكم اكتر من كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك واشتراك وشير لكل اصدقائكم اللي ما راحوش الاراضي الزراعية قبل كده، وانتظروني في الفيديو الجديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.